أصعب حاجة إنك أنت تبقى بتموت من جواك واللي حواليك بيحسسوك إنك أنت نكدي أو قليل الإيمان، فبتضطر تلبس قناع ماسك السعادة وتلف في ساقية يومك وأنت كاتم وجعك لحد ما تنفجر في أتفه مشكلة. في علم النفس ده بنسميه الإيجابية السامة أو التوكسيك بوزيتيفيتي، اللي هو لما بننكر مشاعرنا الحقيقية عشان نبان كويسين. ساعتها المخ بيخزن الزعل ده على شكل قولون عصبي أو صداع أو نوبات قلق مفاجئة. والحقيقة إن مشاعرنا زي مؤشرات العربية كده، هو لما لمبة الزيت تنور ما ينفعش نغطيها بلزقة ونقول كله تمام، لازم نقف ونصلح العيب. الإيجابية الحقيقية مش إنك أنت تنكر وجعك، الإيجابية الحقيقية إنك أنت تدي لنفسك الحق إنك تكون مش تمام علشان تقدر بعد كده تبقى تمام فعلا. مسموح لك تزعل ومسموح لك تشتكي لأنك إنسان ومش روبوت. مشاعرنا مش نكد، مشاعرنا هي لوحة إنذار محتاجة اللي يفهمها، محتاجة حد يشوفها ويقراها.